السلام عليكم أيها الأخوة ورحمة الله وبركاته. جئناكم اليوم في فيديو جديد نريد أن نوضح فيه أمور كثيرة يسأل عنها المربون، مربو الطيور، طيور الزينة، وخاصة طيور الباجي، طيور الحب. أحدها: لماذا تقوم الأنثى بقتل صغارها؟ طبعا إذا رأينا الصغار من عمر 10 إلى 11 يوم أو أقل، فهذا يقوم به الذكر، يقوم بقتل الصغار لأنه يريد التزاوج من الأنثى. أما إذا رأينا العمر أكثر من ذلك، خاصة في عمر 24 يوم، فإن الأنثى تريد التزاوج مرة أخرى، ونستطيع أن نثبت ذلك بأن نأخذ الأنثى ونفحص مؤخرتها، فنجد بيضة أو نجد بيضة موجودة داخل العش. هذه حالة. وحلها أنه أما نقوم بتوزيع الصغار على أقفاص أخرى، لكن يجب أن يكون عمر الصغار متقارب مع أعمار هذه الصغار الموجودة، أو أن نضع الصغار في قفص ثاني ويكون قريب من قفص الأبوين، حتى يقوم الذكر بإطعام الصغار من خلال فتحات الموجودة بين الأقفاص إذا كان المتجاورات جدا عن بعضهم. أما الحالة الثانية فهي أنه نجد بيض ملقى من القفص إلى الخارج. هذه لا تقلق من هالحالة، هي الأنثى دائما تقوم بتنظيف العش من كل ما هو زائد، وقد تحس أنه هذه البيضة فاسدة فتخرجها إلى الخارج. أو قد يكون السبب هو قلة هرمون البرولاكتين، هرمون الحنان، لا يوجد عندها حنان كافي، ويزيد عندها هرمون آخر هو هرمون الذكري. هذه حالة. الحالة الأخرى هي عدم الرغبة بإطعام صغارها. هذا أيضا نفس السبب، هو بسبب قلة هرمون البرولاكتين، هرمون الحنان لديها، فلا تطعم صغارها بصورة عامة، يعني بغض النظر عن العمر. الافتراس بين الذكر والأنثى وغيره أيضا يقوم على أساس أما قلة أو disturbance، يعني بالهرمونات، هرمونات الجسم الذكرية والأنثوية، خاصة إذا زاد الهرمون الذكري فيحدث الافتراس. حالة أخرى يجب أن نتطرق إليها، وهو قلة الريش أو عدم الريش نهائيا على جسم الطائر. هذه أما حالة تغذوية، قلة الكالسيوم أو عدم تعرض الطيور إلى أشعة الشمس حتى يحدث فيتامين دي المهم لامتصاص الكالسيوم للجسم. أو حالة وراثية، وحلها أنه أما أن نعطي